ولا تزال جزيرة غران كاناريا تحضننا، فاتحة لنا خزائنها المليئة بالخبايا والأسرار. نقوش صخرية برموز ليبية أمازيغية شبيهة بالموجودة بكل شمال الإفريقي. بالتأكيد إنها نفس الكتابة الليبية البربرية، حيث ندرك ذلك بفضل العلامات التي يتم استخدامها في هذه الكتابة، وكذلك بفضل العادة والطريقة التي كانوا يمارسون بها الكتابة. وأشكال احتار العلماء في تفسيرها واكتفوا بمشاهدتها وتأملها. هذه الأشكال الهندسية ليست عشوائية على الإطلاق، إنها تتحدث إلينا ونحن ننظر إليها ونتساءل فحسب، لكننا لا نفك رموز ما تحاول إخبارنا به. وكهوف كثيرة محفورة في صخور بركانية سكن بعضها الكناري القديم واتخذ من الأخرى مخازن تأوي قوته. وهذا هو بالتحديد أحد الأسباب التي توحي لنا بوجود علاقة وثيقة بين جزر الكناري وشمال إفريقيا. إن التجربة التي خضناها أثناء استكشافنا لهذه المواقع تجعلنا عاجزين عن الكلام، فقد صمم كل شيء بهذه الجزر وتمت تهيئته لتسهيل الاطلاع على تراثها التاريخي والثقافي وللتعريف بمؤهلاتها السياحية، لتزداد رغبتنا حماساً ونقف على ما بلغه هذا البلد من رقي رغم افتقاره للمعادن. وحدها العزيمة والإرادة القوية كانت الدافع الذي جعل الكناريين يحيلون بلادهم منتزها ومتحفا يستحضر تاريخ الأسلاف. إن سفرنا وبحثنا هذا شجعنا وأعطى برنامجنا نفسا جديدا وأضفى نكهة خاصة على تنقلاتنا، لنستمر في الاستكشاف والنبش والمغامرة ونتابع المسير. إلى منطقة برانكو هوندو توجهنا هذه المرة لاستكشاف ما يعتقد أنه أكبر تجمع للمستعمرات التحت-أرضية بجزيرة غران كاناريا. هنا وعلى طول جبل لوس موريسكوس المرتفع عن سطح البحر بحوالي 1772 متراً تقع العديد من الكهوف والمدرجات الزراعية الخاصة بالحبوب والخضروات وبعض أشجار الفاكهة. إلى منتصف القرن العشرين كان هذا المكان مأهولاً بالسكان، لكنه اليوم لم يعد إلا مزاراً سياحياً. حين قررنا زيارته لم تكن الرغبة هي رؤية الكهوف في حد ذاتها، فقد كنا في كواترو بويرتاس وسينوبيو ديل فاليران والعديد من المآوي التحت-أرضية، ولكنه تناهى إلى مسامعنا أمر أثار حيرتنا. من بين مغارات هذه المنطقة البالغ عددها 21 مغارة، واحدة فقط شدت الانتباه لغرابة ما تضمه، فقد ارتبط ذكرها بالروحانيات بل أحياناً بالظواهر الطبيعية. في طريقنا كانت العديد من الأسئلة ترافقنا. لماذا اختار السكان الأولون هذه الأماكن الموغلة في غران كاناريا؟
هل بسبب الموارد المائية المتوفرة آنذاك ونباتاتها الكثيفة؟ أم بسبب وعورة المكان مما شكل حصناً منيعاً ضد أي غزو؟ أم بسبب سهولة حفر الكهوف بالطف البركاني الهش؟ سارعنا الخطى لمعرفة سر هذه المغارة التي أطلق عليها قديماً اسم الموغيرن ومعناه الملتقى، حيث كان لنا لقاء مع العالم الأثري خوليو كوينكا الذي انكب على دراستها منذ اكتشافها سنة 1996. مغارة هيئ لها باب لحمايتها وممر لعدم إتلاف أرضيتها. بالداخل أثارت انتباهنا القبة الدائرية على علو 4 أمتار إلى جانب رموز نقشت على الجدران على شكل مثلثات وبعض الحفر بجوارها. Bueno, nos encontramos en la zona de montaña de la isla de Gran Canaria, lo que son las tierras altas de la isla. نتواجد بمنطقة جبلية بجزر الكناري، المنطقة الأكثر ارتفاعاً بالجزيرة، بمكان يسمى برانكو هوندو. الاسم القديم لهذا المكان هو أرتيفيغوا، وهو اسم محلي قديم فقد مع الزمان. نحن بداخل كهف محفور من قبل الكناريين القدامى، يشكل معبداً أو ما يسمى بالموغيرن بالنسبة لتلك الثقافة القديمة. مكان تقام به طقوس خاصة بالخصوبة، خصوصاً ما يتعلق بخصوبة الأرض، أمنا الأرض. في نفس الوقت هو مرصد فلكي، وهؤلاء الذين أنشأوا هذا النموذج أنشأوه باتجاه المشرق من أجل إحداث مجموعة من الظواهر الفلكية داخل المغارة عبر تلك القناة في الأعلى. نحتت هذه القناة بطريقة تجعل الشمس عند طلوعها وعبر فصول السنة المختلفة ترسل أشعتها عبر الفتحة مشكلة صورة تختلف من فترة لأخرى. هذا الجدار تظهر عليه نقوش مثلثات تجسد عانات النساء، وهي واحدة من التشكيلات الأكثر قدماً عند الإنسان بتجسيده لمثلث العانة الأنثوية، وهو رمز الخصوبة بامتياز. كما نجد أيضاً عدة تماثيل تجسد المناطق الجنسية للمرأة كالأثداء والعانات. Y lo encontramos también en muchos ídolos o figuras de barro que hacían estas antiguas culturas, que eran representaciones de mujeres, donde lo único que les interesaban destacar eran sus atributos sexuales, los senos, el triángulo púbico, etcétera, etcétera, ¿no? إذا نظرنا إلى هذه النقوش فسنرى أنها نحتت في عمق الجدار على شكل مثلث متساوي الأضلاع قمته إلى الأسفل. Y otras veces es como una incisión, ¿ves? Aquí un punto, arriba es una incisión, hay varios, ¿no? Entonces, aquí están repartidos en una serie. إنها موزعة على 3 صفوف ممتدة على طول الجدار من اليسار إلى اليمين. هنا أكبر الأشكال، وهو يقع في المنطقة الوسطى حيث يحدث الاعتدال الضوئي. وفي هذا المكان تقع أشعة الشمس محدثة تلك الظاهرة. ما أثار حيرتنا هو ما شرحه لنا خوليو كوينكا من أن السكان الأصليين حفروا هذا المدخل ليسمحوا لأشعة الشمس بولوج المغارة، ويشكل استقرار الأشعة على الجدار نوعاً من التقويم اعتمد عليه الأقدمون لمعرفة فصول السنة. إنه أمر يصعب تخيله، خصوصاً وأننا ندرك أن أولئك السكان اعتمدوا على أنفسهم بشكل كلي باستعمال أدوات جد بدائية. هذا المعبد يستعمل كمرصد فلكي أنشأوه بدقة متناهية ليتمكنوا من رصد بداية كل فصل على حدة. متى يبدأ فصل الربيع؟ متى يبدأ فصل الخريف؟ متى يبدأ فصل الشتاء؟ ومتى يبدأ فصل الصيف؟ فهم في حاجة ماسة ومستعجلة لمعرفة دقيقة لهذه الأوقات لارتباط معيشتهم بزراعة الحبوب، خاصة الشعير. فزراعة الحبوب تقتضي الالتزام بهذا التقويم، ففي شهر سبتمبر يهيئون الأرض وينتظرون أمطار فصل الشتاء لزرع الحبوب التي ستنمو في فصل الربيع.
أما الحصاد فيتم في فصل الصيف خلال شهر يوليو وأغسطس. بعد ذلك يقيمون حفلا كبيرا يطلقون عليه اسم بنياسمين. هذا المعبد هو المكان الأكثر أهمية لإرشاد مزارعي هذه الربوع من الجزيرة. وجدنا معبدا مشابها يتوفر كذلك على مدخل لنور الشمس بالجهة الأخرى لما كان يسمى مملكة تيلدي. Lo que es importante tener en cuenta aquí es que nos encontramos en un territorio que es una isla, es un archipiélago. الشيء المهم الذي يجب أخذه بعين الاعتبار أننا نتواجد بمنطقة جزر تنتمي لأرخبيل، والثقافة هنا بشكل أو بآخر هي ثقافة معزولة غير متأثرة بما يحدث خارج الجزر. هذا يعني أنها ثقافة تتطور بطريقة معزولة وبوسائلها الخاصة وبمبادراتها واختراعاتها لتمنح لنا ما نراه الآن أمامنا. هذا المعبد الذي هو في نفس الوقت مرصد فلكي في اعتقادي هو دليل على التقدم التكنولوجي لتلك الثقافة القادرة على إنجاز مثل هذه الأشياء، لأن التقويم الذي اعتمدوه حين إنشاء هذه المغارة كان بدقة مذهلة ولا يسمح بوجود هامش خطأ، فلقد استطاعوا أن يدخلوا أشعة الشمس بدقة إلى داخل المغارة، مما يعطي نفس النتيجة بالتزامن مع كل فترة من فترات السنة. وهذا كله يجعلنا نأخذ بعين الاعتبار أن هذا النوع من الثقافات هي من بين الثقافات الأولى التي استطاعت الصمود بنجاح أمام عوامل العزلة لمدة 2000 سنة دون أي مساعدة خارجية. يجب كذلك عدم نسيان أن السكان الأصليين في جزيرة غران كاناريا كان تعدادهم ما بين حوالي 50 إلى 70 ألف نسمة، وهذا عدد كبير بالنسبة لجزيرة لا تتعدى مساحتها 1500 كيلومتر مربع. حين قدم الإسبان وجدوا جزيرة بكرا بغاباتها وبجميع مواردها، وهذا يدل على أنها ثقافة جد متقدمة قادرة على العيش بفضل مواردها الخاصة كل هذا الزمان. لقناعتهم أن هذا الكهف موروث تاريخي ذو قيمة أركيولوجية كبيرة، فقد كثف العلماء جهودهم من أجل ترشيح هذا الموقع سنة 2019 ليأخذ مكانا له ضمن مواقع التراث العالمي التي تصنفها منظمة الأمم المتحدة للتربية والعلم والثقافة اليونسكو. Hay que decir una cosa, que el descubrimiento de Risco Caído, desde que se produce en 1996, no hace tanto tiempo. تجب الإشارة إلى شيء مهم، وهو أنه تم اكتشاف موقع ريسكو كايدو سنة 1996، ورغم أن التاريخ ليس ببعيد إلا أن سلطات غران كاناريا قامت بمبادرة مهمة من شأنها اقتراح إعلان كل هذه المنطقة الوسطى تراثاً إنسانياً عالمياً، وفي هذا السياق وافقت اليونسكو بكل سرور على هذا المشروع. وفي شهر يونيو من هذه السنة 2019 سيتخذ القرار بمدينة باكو الأذربيجانية، وسيحسم في أمر إن كان الموقع يستحق إدراجه كتراث عالمي إنساني. بالنسبة للسلطات المحلية فهي من جهتها تقوم بجهود جبارة لحماية الموقع والحفاظ عليه. الفكرة هي إنشاء منظمة مستقلة تسهر على حماية ليس فقط موقع ريسكو كايدو بل كل مواقع الجزيرة التاريخية المقدسة بالنسبة للسكان الأصليين. فوسط الجزيرة المشكل من الجبال هو بمثابة محور العالم، حيث تلتقي الأرض بالسماء، وهو المكان الأكثر قداسة بالنسبة لهم، وهو ما نسعى إلى حمايته. والفكرة هي إنشاء فريق بحث ومؤسسة عمومية تتواجد بالمكان لتسيير هذا الموروث التاريخي. بالفعل في 7 من شهر يوليوز من سنة 2019 أدرجت منظمة الأمم المتحدة للتربية والعلم والثقافة اليونسكو موقع ريسكو كايدو ضمن مواقع التراث العالمي. كهوف تداعى بعضها
وبعضها الآخر هيئ فأضحى مزارا للسياح. وإذا كانت كل هذه الكهوف قد هجرت واستقر الناس في المدن والقرى، فإن آخرين كان لهم خيار آخر. غير بعيد عن مغارات ريسكو كايدو، علمنا أن هناك من لا يزال يفضل العيش داخل كهوف الأجداد، فأحببنا أن نرى عن قرب كيف يبدو المكان، ولماذا هذا التشبث بالاستقرار بمكان صخري في القرن 21. خوليو كوباس رجل في 80 من عمره، قرر البقاء هنا ممارسا بكل هدوء طقوسه الدينية داخل إحدى مغاراته التي خصصها للتعبد. لم يفضل خوليو العيش فقط وسط هذه الجبال الصخرية، بل وأنشأ منها متحفاً إثنوغرافياً يحافظ من خلاله على موروث الأجداد، ليساهم بدوره في تشجيع السياحة نحو هذه الربوع. Sí. Vamos. بأنفاس مثقلة بسبب الشيخوخة، تحمل خوليو زيارتنا، وبكل فخر استقبلنا ليرينا كيف استطاع أن يجعل من موروث الأجداد ملاذاً له ولكل راغب في استحضار التاريخ الغابر. من فضلك انزع القبعة، فنحن الآن في كنيسة. إنه معبد. هناك يسوع، وهنا يوجد أيضا كل تاريخ هذه القرية وأفراد المعبد، 4 راهبات، وهنا 3 راهبات لمعبد آخر. وبعض أفراد هذه القرية منهم شخصيات دينية وأخرى من أهل القرية، وهناك الكهنة الذين مروا من الأبرشية. هنا وضعت نباتات في كل ناحية من البيت لأن الخضرة ضرورية. إنها جميلة وتساعد على الحياة. نحن في غرفة أخرى وضعت فيه أثاثا وأسرة. يعجبني العيش في هذه الكهوف لأني ولدت فيها، لكن يجب أن تكون جافة لأن الرطوبة غير صالحة لذلك. أما الجافة فهي كنز خلال الصيف لأنها تكون باردة، وفي الشتاء تكون دافئة وقد تعجب المرء. علاوة على ذلك فهي تتواجد وسط الجبال وتقابل ذاك الجبل المقدس الموجود في ريسكو كايدو حيث كان يعيش أجدادي، وحيث نستمر نحن أيضا في الاستقرار، لأن المرء يبقى حيث يجد موردا للعيش. والآخرون منذ أن رحلوا فهم يعيشون أحسن أو أسوأ، لكنهم دائما يحنون إلى أرضهم من حين لآخر. هناك منهم من باع أرضه وهم الآن يبكونها. هؤلاء الذين رحلوا يودون الآن الرجوع إلى كهوفهم، لكنهم لا يجدونها، لأن المال لا بد له من النفاذ كما هي الأشياء الأخرى. الناس دائما يحنون إلى أرضهم حيث ولدوا، أرضهم المخلصة.
Yo he vivido aquí, sigo viviendo, porque la tierra me tira. Y uno para ponerle cariño a las cosas tiene que costarle uno el trabajo. استمريت في العيش هنا لأن الأرض تشدني. Siempre ha costado trabajo, no a base de dinero, sino a base de sacrificio. لم يكن رحيلهم مجانيا، بل كان تضحية، وأنا ما زلت أستمتع بالحياة هنا، واستطعت أن أحصل على حقوق من السلطات. الناس هنا رائعون، وقد أكون أستفيد هنا مما يستفيد منه من يعيش في لاس بالماس أو حتى في مدريد. كلنا نملك الحق في الحياة، ولهذا أستمر في العيش هنا. تؤلمني رؤية الناس يرحلون، لكنهم يعودون. إنهم في عودة مستمرة إلى أرضهم. في شهر ماي وفي أجواء الاحتفال بعيد الشغل يأتي الجميع ولديهم أمل في الحياة، وفي الأيام التي تلي يقومون بإصلاح كهوفهم ويطلونها ويوثثونها. لم أكن أبدا وحيدا هنا، لأنني أستقبل زيارات دائما هنا وهناك. يأتي الناس دائما. قبل أيام قليلة كان هنا ممثلون من حكومة لاس بالماس وممثل عن اليونسكو. كانوا في ريسكو كايدو وكانوا هنا أيضا، ورأوا المتحف وقالوا بأنهم سيرجعون مرة أخرى. هكذا الحياة، وعلينا عيشها كما هي والاستمتاع بها حتى النهاية. في كل ركن من أركان المغارات العديدة المشكلة لهذا المتحف الإثنوغرافي عينات مثيرة للاهتمام من الثقافة الشعبية الكنارية. قطع من الخزف وأواني فخارية ومجموعة من الأثاث التقليدي ولوحات من العصور القديمة تجعل الزائر يقف احتراما لمثل هذه المبادرات الفردية التي وجدت من يشجعها إلى درجة أنها أدخلت ضمن التراث اللامادي الإنساني من طرف منظمة الأمم المتحدة للتربية والعلم والثقافة اليونسكو. تستطيعون رؤية أواني السيراميك والزجاج. وهنا يوجد حجر يعود إلى 4000 سنة قبل انفجار بركان كناريا. وتجدون أيضا عصا عثر عليها في ريسكو كايدو، تم تحديد عمرها بواسطة الكربون 14. تجدون هنا أيضا مكتبة وصورا قديمة. هنا أحتفظ بآلة نسج قديمة جدا، ندفعها هكذا ونستعمل هذا الحبل بدفعه هكذا. نحن الآن في غرفتي حيث أقضي معظم الوقت. هناك التلفاز وهناك السرير حيث أنام. وداخل هذا المكان لدي زائرة زارتني هذا الصباح. إنها قطة وصغارها 3. وضعتها داخل هذا الصندوق كي تبقى هنا ولا تذهب إلى مكان آخر وترعى أبنائها 3. عمرها لم يتجاوز السنة. إنها جميلة وهادئة، وهنا تنعم بالدفء وبالأمان.
Oh mamá Inés, todos los negros tomamos café. Oh mamá Inés, todos los blancos bebemos café. Oh mamá Inés, todos los negros bebemos café. ¿Ves? Es un niño total de la Lagoa. Ustedes lo conocerán de Marruecos, seguramente. الوعي الكبير للكناريين وإدراكهم للقيمة التاريخية لهذه الكهوف تجعلهم لا يترددون في التفكير بأي شيء سيعزز هذه المكانة ويساهم في التعريف بثقافتهم. لذلك ومن أجل استغلال هذه الأماكن أحسن استغلال، هيأ بعض المستثمرين بعض هذه الكهوف وجهزوها لتستقطب المزيد من الزوار. بين بلدتي أغويمس وأنخينيو شرق الجزيرة يقع برانكو غواياديكي، أحد أهم الفضاءات التي ساهمت قيمته البيئية والتراثية في الإعلان عنه كتراث طبيعي حسب قانون الفضاءات الطبيعية لجزر الكناري، وكمعلمة ذات أهمية ثقافية في فئة المناطق الأثرية بموجب قانون التراث التاريخي لهذه الجزر. هنا نموذج للاستثمار السياحي الثقافي، فداخل هذا الكهف أنشئ مطعم يلبي رغبة السائح النهم ويجعل الزائر الجائع يشبع مرتين، مرة حين يتناول طعامه وأخرى حين يستكشف معالم حضارة مرت من هنا كان أبطالها شعب كافح من أجل أن يعيش بسلام في بيئة قاسية. إذا كان الشعب الكناري قد حافظ على موروثه المادي وجعله على قائمة أولوياته، فإن موروثه اللامادي لم يظل حبيس الكتب والأساطير، بل سعوا بكل طريقة إلى حمايته من الانقراض، كما هو الشأن بالنسبة لطقوس الاحتفال بكرنفال لا ألديا. لا ألديا بلدية واقعة على بعد 70 كيلومترا جنوب غرب العاصمة لاس بالماس، يبلغ عدد ساكنتها حوالي 8000 نسمة، يشتغل معظمهم بحقول الطماطم والبطاطس وبعض الخضر والفواكه. تتمتع هذه البلدة بدرجة كبيرة من الحماية البيئية بفضل انضمامها لشبكة المساحات الطبيعية المحمية، والتي تضم 146 بيئة طبيعية أخرى تديرها حكومة جزر الكناري. بلدة تحتفل كل سنة بالعديد من المناسبات التاريخية التي لها ارتباط بالإنسان المحلي القديم. هنا مثلاً التشاركو، بحيرة بجوار البحر يتم فيها مرة كل سنة اصطياد الأسماك بنفس طرق الصيادين القدامى في احتفال يجتمع فيه المئات من الزوار. إلا أن الاحتفال الذي أثارنا وأحببنا أن نقف عليه بأنفسنا هو كرنفال المدينة المحلي، والذي أخبرنا من قبل أنه مشابه تماماً لكرنفال بالمون المقام كل سنة بالجنوب المغربي. فكنا في موعد الاحتفال في منتصف شهر مارس. كان هذا التقليد منسياً لمدة طويلة،
حتى أعاده أبناء المنطقة إلى الوجود خلال التسعينيات من القرن العشرين، بعد أن جمعوا المعلومات الخاصة به بفضل الروايات الشفوية المتواترة من شفاه بعض القدامى الذين كانوا لا زالوا على قيد الحياة. العكس صح، مي قال خير هذا الماونات ناس نتكلم. سي الماون نات أذان سي السن. إذا أذان دريت مزنين. Il en va prendre. أتلسن. Ja. Zond Yann Ouli. Zond Betel les petits enfants. De Yann Umixa à Canaries, à Zaikos, au Coraïnes. Tassoufrnes. Ja. Afat. كران إفرخان كران يرقصن أرتسلن أرتزل ils vont courir pour poursuivre les petits enfants غدوار يا غادر تسكن كريغاتا سكواس يا كريغاتا سكواس غي كرنفال مش تاميورتات ça a disparu avant. Mais grâce aux vieux de la village, ils ont rappelé cette histoire, ils l'ont racontée. Et c'est pour ça qu'une organisation de la village a choisi de récupérer la tradition. Et aujourd'hui, depuis 20 ans, ça a récupéré. Bonne chose. C'est de la vache, ça, non? C'est de Tiratin. Tarat, ça? Yeah, Tiratin. On dirait la vache. C'est un peu... Traditionnellement, c'est Tiratin. C'est Tarat. Tarat, ça, oui, c'est Tarat. Et ça, c'est ce qu'on met dans la tête. Yeah. C'est les Iksaoun. Iskeoun, yeah. Siempre se hace un... ¿Me das cuenta que nena para que estamos de eso que no te cubre la cara? التقليد هنا في بلدية لا يقتضي أن يتنكر مجموعة من الشباب والأطفال في دور الخرفان، بينما يقوم كبيرهم في السن بدور الراعي الذي سيقودهم للمرعى. Ils vont grandir, ils ne vont pas laisser ça. C'est comme ça. C'est très important. C'est associer les petits. Parce que ça reste dans la mémoire et ça... C'est de façon double l'importance parce que la fête c'est avec les petits enfants et après sont-ils que vont récupérer. Même le vieux, ils l'ont vu quand il était petit enfant. Alors pour ça, on peut dire que c'est important. C'est très très important. ¿Qué tienes en la mano? Kiko, ¿mano? Estígatela a la cara. Mira, a la cara. La chica esta, ¿ves? 4 garabatos ahí. Bien, ni la frente también. Vamos a hacer tu cuerno. ¡Ay, no! لقد احتفل أهل المنطقة من خلال هذا الكرنفال منذ القدم بالحياة من خلال درء الأرواح الشريرة مع الحفاظ على قيم المجتمع. لقد كانت الزراعة والنشاط الرعوي مرتبطين بشكل مباشر بنهاية فصل الشتاء وانتظار فصل الربيع الذي يحمل معه الحياة المزهرة المثمرة، في الوقت الذي يعود فيه الصيادون من البحر محملين بما جاد عليهم من خيرات، فيمتزج فرح البحار وانتظارات الفلاح في جو من الاحتفال البهيج. من أجل إعطائها القيمة التي تستحق،
يقوم خوسي بيدرو كل سنة وهو الأستاذ بالمدرسة المحلية بلا بإجراء بحوث في كل عادات وتقاليد المنطقة، هدفه بذلك ترسيخ قيم الموروث التاريخي للأجيال الصاعدة. Los trabajos de investigación que se hacían desde el colegio, pues nos encontramos que había un tipo de carnaval. عن طريق أعمال البحث التي تقام من طرف المدرسة، وجدنا أنه كان هناك نوع آخر من الكرنفال مختلف عن كرنفال لاس ماسكاريتاس مع بعض التشابهات، حيث يظهر رعاة وأطفال يرتدون جلود الغنم ورؤوس الماعز والضأن، وكانوا يخرجون كقطيع ويجوبون كل أحياء القرية، ولم يكن يخرج قطيع واحد فقط في القرية بل قطيعان. نحن الآن نتحدث عن أناس ينتمون إلى القرن التاسع عشر، ومن حسن الحظ استطعنا توثيق شهادة شخص عمره ناهز 80 سنة كان يلعب دور معز صغير في هذا الكرنفال، وكانت هناك شهادات أخرى لكثير من الأشخاص كبار السن. وإضافة إلى لعب دور قطيع الماعز يقوده راع، تظهر أيضا شخصية الشيطان برأس بقرة وجلود وسلاسل يجرها على الأرض، ويظهر أيضا شيطان آخر يشبه الأول لكنه يضع سعف النخل كذيل، ويضرمون النار في الذيل ويجوبون به أطراف البيت. Igual, pero con un ramo de palmera, al cual le prenden fuego y se metían por la casa. يصدر زون التقاليد تاع مثلا المغرب المنطقة نسوس سلاح وقينون. لدي بعض المعلومات حول هذا الموضوع، فقد وصلتني بعض الصور. لقد حاولت دائما عن طريق الدراسة المقارنة أن أقف على مكامن التشابه، وقد أثار انتباهي بعد رؤية الصور التي وصلتني من المغرب أن التشابه كبير. Bueno, como docente siempre entendimos. كمدرس لدي اليقين أن التقاليد والثقافة الشعبية تستطيع أن تكون أداة مناسبة للعمل داخل المدرسة، لأنها بشكل من الأشكال تمكننا من إدماج الآباء والأجداد داخل العمليات التعليمية التي يستفيد منها الأبناء. Vous pensez à garder cette tradition parce que avec le temps tout a disparu. Beaucoup de choses, même nous au Maroc, dans la culture amazigh, il y a beaucoup de choses que nous avons perdues jusqu'à ce jour. On ne peut plus les récupérer. Vous avez de la chance que les gens âgés, ils ont gardé encore cette mémoire. Voilà, c'est important. Ouais. Bravo. لم يحسم أحد لحد الساعة في أصول هذه العادة، لكن الباحثين رجحوا أن تكون أصولها مرتبطة بمعتقدات جد قديمة في شمال إفريقيا تقدس الكبش قبل مجيء الأديان السماوية، فتأقلمت معها ووصلتنا اليوم رغم انخراطها في العديد من المناطق الأخرى. لقد كان الاعتقاد يقول إن بوجلود أو بيلمون إن لم يستجلب البركة وحسن الطالع فهو يطرد مكروها،
أو يحقق أمنية أو يجلب رزقا أو يزوج عازبة أو يداوي سقيما، وذلك حينما يلمس طالب البركة حافر الكبش الذي يحمله أحد المقنعين. نفس الاعتقاد كان عند الرومان القدامى الذين احتفلوا بما كان يطلق عليه ليبركالياس في منتصف شهر فبراير من كل سنة، حيث كان الشباب يهرولون خلف النساء العقيمات وهم عراة ويضربونهن بجلود الماعز. سنة 1890 وخلال زيارته لبلدة الريسيف عاصمة جزيرة لانزاروتي، شاهد عالم الأنثروبولوجيا روني فيرنو مثل هذا الاحتفال ووصفه قائلاً: خلال الكرنفال تنتعش شوارع الريسيف بالحركة والنشاط بعد أن ساد صمت رهيب قبل أسابيع قليلة. مجموعات من النساء والرجال يرتدون ملابس تنكرية طوال اليوم. هي أزياء خاصة بالفلاحين الذين لديهم عدد قليل منها فقط. قناع من الورق المقوى يكمل الفستان. الذين لا يستطيعون التنكر يعدون على رؤوس الأصابع، حيث يقومون بارتداء حزام على صدورهم أو يضعون منديلا على أكتافهم كما فعل خادمي. على رأس كل مجموعة أشخاص من كلا الجنسين يعزفون على الجيتار ويغنون. أما ما تبقى فإنهم يحملون أسماكا ضخمة يضربون بها كل من يواجهون. حين يدخلون إلى المنازل يبدأون الرقص حتى يحصلوا على كأس من النبيذ. وويل للذي يرفض قبول هذه العادة، سوف يهاجمون منزله على الفور. Ils arrivent. Qu'est-ce que c'est que ça? C'est aussi une façon de le faire amusante et aussi pour les petits enfants, c'est très drôle. Et aussi c'est un plaisir de déranger ton voisin. Oui, il y a des auteurs qui parlent de la signification profonde de la fête, que c'est le changement, la rénovation du cycle de la vie, tout ça. Oui. Peut-être ça en relation avec les saisons, non? De quoi? Avec les saisons de l'année. Oui. Avec le printemps, Voilà. Et
إنها أيام يقضونها في الرقص والاحتفال على إيقاعات أنغام تردد أحاسيس هذا الشعب. شعب أراد أن يعطي لنفسه شعوراً بالهوية والاستمرارية، فحاول المساهمة في تطوير هذا التراث الثقافي اللامادي من خلال الحفاظ عليه ونقله من جيل إلى آخر.